سلام تعني هبلنا كبرات تخطاتلتنا إذا بويتنا ميديا أيو بويتنا ميديا تأمانا أوانا ونزخون حبريتان خبرات تخطاتلتا بمغرابتنا تفزلا ميديا أيام نتشانلنا سابسكرايب شيران لايكن بمقبارك تتبابعنا بخبرنا عدم نايز على تكس زينا كامز سعب قريبا لهم أب قداي جنرال ودو ورد حدش تأزاز توهيبهم زرزر طفقاتات ودو ورد زحازة دبداب بوصيهم سراوي تقريب على جنرال ودو ورد سقم توسيدهم هجوز أواج حوحات ننسانات بريزيدانت ترامب بالعلي إيران زم حلالف أواج على ما دنجيسهم قدماي مينيستر إسرائيل دردر مفشال سعبون ترامب زم حلالف ملأختين جنرال ودو ورد كمز تأجد زقل سبر زينا كبرات تخطاتلتنا نايزي أمنا يكالوتن زرزر زينا خلص معكم هنا نمكتتالكم دايمنا بخبرنا عدم لشانلنا سابسكرايب شيرن لايك نايترسعون حجنا بزرزرام قبل على حزب تجري بهرا وقحدات زفصم جنرال ودو ورد بوتهدراون بحوحتن أبيت مخرة الرير سقوم تكم زتوسدلون حجز وصح بريتا يرد جنرال ودو ورد عبي جبن بمهز أمو كبير قصعات كم زصبيون حجاب تحت صنع كتتل كم زركبن زرخونا يحبريتا يرد بدكتور دبرتسيان زمرح حب كل لو بركز تتعيشت شعت أبالا زحزة كوميتي مخاته بالعلى سلسة مازيا قلت شحن 10 شمونتن عام تمرتاب زكايو داخيبا قبل على جنرال ودو ورد ترير مجلس كم زوسدا زترخب حبريتا يرد سراح فصامي تجل حوحات دحرت اب زكايو داخيبا اب شموت جنرال تادس ورد ملكيتو صفيح كركر دحر مكيات بأبزح دمصي حموش تبربعة اتشموت تقبالنت كم زي بالوسينالهم يتوجل اتنبار محدار نابز نبرا نخملسن بيت مخرج صوعان زوسنا انتخان بتوسع خوان ناي ماخلاي كوميتي حسوس اخيبا صويع كم زلو تفليتو علام اتا كوميتي بزمز سعبو عبيت نطبطات كم زتاغمغمه تفليتو علام سممعنت بريتوريا بمطحاس كابا فلطو منግስት ትግራይን حوحاتن وصاي بتعبيز توسده سقوم تمخانو كاب عقمታት ትግራይ بفلاي دما كابا فلطو سراويت ትግራይ وصاي زخون አካይዳ በመምራጹ ንخبሩ يخون خبر حزب تجري زنك سقوم تموسادو اتشموت كمتي ناي دكتور مولو نقا بدنبي 95 1995 عامة مرات زتخايد سلازخانة تقبالنت كم زي بلو كم زخانة تفليتو على جنرال ودو ردوان بعلن مكل خال زفتنا اكو كلهم زقرابلو طفقاتات قلص نتو خوميتيه قلص سلازخانون كاب مقبال كلمة مارس كم زي نبرا ايوم فلفلاتنا زقلصهم جنرال ودو ورد دحر حج بوليتيكاوي يكون وتحدراو وسانتات كيساتف تأجدالو زبل حبريتاون زوص انتخون اتحبريتا جيغا مخانون زاغيد بزلو وسانة مسارات جنرال تادسا ورد اب بوليتيكاون وتحدراون كيساتف زبل وسانة كم زيت محلالفن زترخب حبريتا يرد اذا كم زيلن هالو حوحات حصوص تأزاز كم زحبتي يزقلق زلام حوحات يخون كوميتي مخاطة تجراي اب تجراي كوينا من بلصقنا زسرحو حلفتي يخونو قله سبات دحر حجه عقست يبلنان سقم تخون وسلينا مالتهون زيرو رامس تكبراو كنقبرينا كبلو كم زعوجي فلات نزسي عيبو دمام حيل صستان بوليتيكاو مرحتن زركبوم اكلات مشتراو بزخنا منقد كتتل كقبر لهم دحر مصنا حجه كسنهم مسرات لهم قدايام نبز ملكتو اكل كم زتا محلالفه زترخب مشتراو حبريتا يرد اتي استرخب حبريتا وسيخو كم زقلصو زاغيدا بتحت قصص زوعلون كم زلو تفليتو علم حيل صستا تجراي قبل علة الاخت بالصقنا زخون اكلات زتنابه سقومت كم زوسد زلهم مشتراو حبريتا زبصحن والقسباتنا باديس اواز هادمون كم زلو زترخب حبريتا يرد اذا كم زيلن هالو حجاز حزب تجراي زخونه سراوي السودان عوتي اون اسلا زلو ناي ارمي 7 ايدا لو زبل كستات يقرب كم زلو تحبيرون دقفت عماص جنرال حمدان داغال زخونه ميدياتات السودان سراوي تجراي بحد حد كوينات يساتف كم زلو مرحت حسوس دقفوها بحيلي ارغاغيص اميم كبلا يገልጻሉ أرم 7 قدم كبلون بعماص جنرال حمدان داغالو كم زتخصص زفلت انتخونه تخصص زبصح زلو شنفت ما شفن نمبر مرغاغص كم زي قربلو دا تغلص يركب أرم 7 عبز حج اوان ابدو سودان شررينا كساب قافتا عريدو زنبرا سراويت بلصقنا بمبرار ناب حمورانا قسقسا كم زركب فلفلاتنا حبر يركبون سلازي دم أرم 7 عبز حج اوان معراب تجراي نصانو مصا سقمتنا وسد كم زركبن او حد وق سودان ايدو كم زي حاوسن كوتادرو فلفلاتنا استرخب حبريتا يرد اذا كم زيلن هالو بريزيدانت ترامب او قداي ايران عالم زدنقص مغلصي هيبالا
ኣብ መንጎ ኢራንን ኣሜሪካን ዝካየድ ዝነበረ ድርድር ብዘይ ስምምዕነት ከም ዝተፈላለዩ ዝፍለጥ እዩ። ፍልፍላት ከም ዝሓበርዎ እቲ ድርድር ከይዕወት ዕንቅፋት ዝኾነት እስራኤል ከም ዝኾነትን ኣብ ውሽጢ እቲ ድርድር ቀዳማይ ሚኒስተር እስራኤል ንመራሒ ልኡኽ ጉጅለ ኣሜሪካ ደው ኢሉ ምስ ዘራረቦ እቲ ድርድር ብፍጥነት ናብ ዘይምስምዕማዕ ከም ዘምርሐን እቲ ድርድር ከም ዝተቋረፀን ሰበስልጣን ኢራን ዝሃበዎ ሓበሬታ የረድእ። እስራኤል ካብ መጀመርያ እውን እንተኾነ ተኹስ ጠጠው ምባል ስምምዕነት ንኽካየድ ድሌት ከም ዘይነበራ እንዳተገለጸ ይርከብ። እዚ ከም ዘይለንሃለዎ ፕሬዚዳንት ትራምፕ እቲ ምስ ኢራን ዝተኻየደ ጽቡቕ እዩ ነይሩ፣ ኣብ መብዛሕትኦም ነጥብታት ተስማዕሚዕና ኣለና፣ እቲ ዋና ነጥቢ ዝኾነ ጉዳይ ኒኩለር ግን ኣይተስማዕማዕናሉን ክብል መግለጺ ይጅምር። ትራምፕ ብምቕጻል እተን ካብ ዓለምና ዝበለፃ መራኸቢ ኣሜሪካ ካብ መጻብቦ ሆርሙዝ ዝወፃ መራኸቢ ይኹን ናብ መጻብቦ ሆርሙዝ ዝኣተዋ መራኸቢ ኣብ ዝኾነ ቦታ መስመር ክዓግተአን እየን። ስለዚ ድማ ኢራን እቲ መስመር ንኹሉ ክትከፍቶ ተዘይክኢላ ኣሜሪካ እውን ካብን ናብን ዝግበር ምንቅስቓስ ከይህሉ ክትገብር እያ። ኢራን ንኻፈትለት ክትጥቀመሉ ስለ ዝደለየትን ክትቆፃፀሮ ስለ ዝደለየትን ሙሉእ ከፊተዮ እንተበልናያ ፈንጅታት ተቐቢሮምዎ እዮም። እቶም ዝተቐበሩ ፈንጅታት ኣበይ ከም ዘለዉ ስለ ዘይፍለጡ ካብን ናብን ዝግበር ጉዕዞ መራኸቢ ውስን መስመር ክፍጸም ኣለዎ ትብል ኣላ። እዚ ተቐባልነት የብሎን እተን ዝሓለፋ መራኸቢ እውን ኢራን ምኽፋል ሕጋዊ ዘይምዃኑ እናረዳእናየን ንርከብ። ኢራን ዘቕረበቶም ፈንጅታት እውን ብመራኸብና ክንዕንዎም ኢና ክብል ገሊጹ ኣሎ። ሓይልታት ኢራን ናብ መራኸብና እንተተኲሶም ድማ ናብ ሲኦል ክንልእኾም ኢና። እዚ ካብ ዝኾነ ኣካል ንላዕሊ ኣብ ዕንወት ዘላ ኢራን ትፈልጦ እያ ክብል ትራምፕ ወሲኹ ገሊጹ ኣሎ። እቲ ዕፅዋ ኣብ ቀረባ ክጅመር እዩ። ኣብቲ ዕፅዋ ካልኦት ሃገራት እውን ክሳተፋ እየን። ኢራን ካብዚ ዘይሕጋዊ ብዝበዛ ትርፈ ክትረክብ የብላን። ኢራን እቲ ገንዘብ ኒኩለር ክትሃንፀሉ እያ ደልያ። ኣብ ዝጥዕም ግዜ ድማ ሰራዊትና እቲ ኣብ ኢራን ቀሪ ዘሎ ንእሽተይ ገዛዕ የኹድአ እዩ ክብል ፕሬዚዳንት ትራምፕ መግለፂ ሂቡ ኣሎ። ቀዳማይ ሚኒስተር እስራኤል ናታንያሁ እውን እቲ ኣብ መንጎ ኣሜሪካን ኢራንን ዝግበር ዝነበረ ድርድር ብዘይ ስምምዕነት ምፍልላዮም ምስ ፈለጠ ንፕሬዚዳንት ትራምፕ ከም ዘመስገነ ተገሊጹ ኣሎ። ፕሬዚዳንት ትራምፕ እዚ መግለፂ እኳ እንተሃበ ካልኦት ተንተንቲ ግን ኣሜሪካ ድሕሪ ሕጂ እቲ ኩናት ክቐፅል ኣይትደልን፣ ካብዚ ኩናት መውፅኢ መንገዲ ስኢና ዘላ ኣሜሪካ ኢራን እሺላ ናብ ድርድር ምቕራባን ኣሜሪካ ዓብዪ ዓወት እዩ እናበለ ይርከብ። ብሓፈሻ ኣሜሪካ ተኹስ ጠጠው ምባል ስምምዕነት ንኸበፅሕ ልዕል ድሌት ስለ ዘለዋ ኢራን ዘቕረበቶም ነጥብታት ካብ ምቕባል ካሊእ መማረፂ የብላን እናበለ ይርከብ። እስራኤል እቲ ስምምዕነት ጠጠው ምባል ተኹሲ ዕወት ከይኸውን እትደለ ምዃና ይግለጽ ስለ ዘሎ ግን ድርድር ኣሜሪካን ኢራንን ትኹረት ዓለም ስሒቡ ይርከብ። እምበኣርከስ ክቡራት ተኸታተልትና ዜናታት እዚ ዕለት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ኣብ ጉዳይ ትግራይ ኤርትራን ኢትዮጵያን ከምኡውን ህልዊ ምዕባለታት ቀርኒ ኣፍሪካ ብዝምልከት ትኩስ ምዕባለታት ንኸበፅሐኩም ሓድሽቲ ዝኾንኩም ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ፣ ሼር ላይክ ብምግባር እውን ክተተባብዕና ብኽብሪ ንዕድም። ሓድሽ ዜና እንተለቀቕ ኖቲፊኬሽን ንኸበፅሐኩም እውን እታ ናይ ደወል ምልክት ክሊክ ምግባር ኣይትረስዑ። ሰላም